السلام عليكم الاخوان اخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد. ما تنساوش تدعمونا باشتراك و like، الله يجزيك بخير. اعطي like للفيديو، دخلتي دير like وما تنساش تصلي على المصطفى صلى الله عليه وسلم، ما غتخسر والو. دير like الله يرحم ليك الوالدين، دير like الله يجزيك بخير. اليوم جينا نعطيكم les prix ديال بزاف ديال les câbles الاخوان وشارجورات، يعني اثمنه مختلفة في السوق الاخوان. بحال هاد ال chargeur ديال 4.1 الاخوان 28 درهم، هاد الزرق داير تقريبا 340. كاين هاد الكابل ديال 3 entrées 12 درهم، كاين ديال 13 درهم، هاد الزرق العادي داير 7 دراهم. هاد الكابل هذا ديال الجودة زوينة الاخوان، هذا صراحة واحد الشركة زوينة، 13 درهم داير جملة، 13 ونص الاخوان، جملة ديال الجودة زوين بزاف صراحة. وكاين الكابل تيتراوح ديال ال sachet تقريبا بين 4 دراهم جملة، وتيوصل الكابل حتى ل60 70 درهم الاخوان. بحال اورايمو الاخوان راه داير جملة 15 ديال سامسونج 16 درهم، وداير 460 ديال سامسونج ديال Type C. بالنسبة للصناطات اللي كتشوفوا قدامكم الاخوان، هاد النوع هذا تتروح بين 10 و 11 درهم. وهاد دينيكس، يعني دينيكس الاخوان فيها دينيكس اللي مكتوبة فيها دينيكس d'origine راه غالية الاخوان، دايرة 20 درهم. وهادي اللي مكتوبة فيها ديكس ماشي دينيكس الاخوان، ردوا البال راه فيه 3 des catégories، كاين ديال 14 درهم، كاين ديال 16 درهم، وكاين قل الاخوان يعني. ولكن دينيكس تتكون فيها دينيكس مكتوبة وداروا فيها دابا واحد l'étiquette، يعني ما لقيتهاش في هذا المحل ولكن جبتها مازال عند الهاشمي، يعني لقيت فيها l'étiquette ديال ال original زوينة هي. وكاين زاتيك حتى هي مخيرة تقريبا تناخدوها ب20 درهم جملة 20، زاتيك d'origine الاخوان. وصراحة هذا العالم ديال les câbles وشارجورات باش نشرح لكم باش تفهموا la situation الاخوان. راه كاين بعض الناس كيدخلوا السلعة، اغلبية كيدخلوها في الشينوا، تجي en vrac، تيجي كاين اللي تيدير société ديالو السمية ديالو، كاين اللي تيدير غير l'emballage الاخوان، تيكتب لك فيه 20 120 واط 200 واط وتيبدا يفرق في السوق، واش فهمتوا؟ تيجيو الكابلات en vrac دابا كابلو تيدير l'emballage ديالو تيفرق في السوق. وكاين شركات معروفة بحال اورايمو الاخوان، اورايمو تنديرها مزيانه، هي d'origine original ديالها، الكابل ديالها واعر بزاف. كاين زاغريب، كاين داك سميتو تا هو ازامي، كاين ايبي جولد كما كتشوف وريت لكم شارجورات هما ايبي جولد، صراحة شركة زوينة. كاين في الباتريات، كاين بزاف ديال الحوايج الاخوان. ها القضية ديال الكابلات الاخوان راه قلنا لكم تيبداو من 4 دراهم وطلع الفوق، يعني كاين الثمن اللي بغيتو. الصناطات كذلك تيبداو من 5.5 الاخوان وطلع الفوق، يعني باش اللي بغى يخدم على راسو هادشي ديال ال électronique مزيان صراحة. ولكن اللي باغي يشري la qualité، شي واحد دابا كيتفرج فينا باغي يشري الكابل ديالو، كنصحو شري الكابل ديال اورايمو، شي حاجة ديال اورايمو d'origine الاخوان. الا بغيتي تعاود اما الكابل اللي كيجي مع التليفون احسن كابل، ولكن بغيتي تشري كابل شري اورايمو، الصناطه شري اورايمو. صراحة النصيحة شي حاجة زوينة، زاتيك زوينة حتى هي، يعني فئة متوسطه، يعني مزيانه حتى هي. المهم كما كتشاهدوا هنا كاين télécommande حتى هما تيبداو من 9 دراهم الاخوان، من 8 دراهم ونص للفوق. كاين الروز ديال البوطه عاوتاني الاخوان كما كتشاهدوا، كاين سيبورات ديال التليفونات كيبداو من 40 درهم. اورايمو دايرة 65 درهم الاخوان، السيبوره ديال اورايمو حاجة مزيانه 60 درهم الاخوان. صراحة واخا تنديرها عندي في الطوموبيله مع الشمس راه ما كيوقع عليها والو، كتبقى كيما هي. الشجرات الصفرين كما كتشاهدوا الاخوان تيبداو حتى هما من 24 درهم وطلع الفوق، يعني. والشارجورات انا كنخدم بلي بي جولد صراحة، واخا كندير لي شارلي بي جولد ما كتلقاش فيها الخسر بزاف الاخوان. يعني مازال ندير لكم واحد الفيديو على هذا المحل، محل فيه ميتشاف، حيت صورت فيه الملابس وما كانش عندي الوقت باش نهضر مع السي مصطفى، قلنا مرة أخرى إن شاء الله. خديت غير واحد 5 دقائق 6 دقائق باش نعطيكم بعض التفاصيل على الكابلات وعلى المسائل. الكابلات كما كتشاهدوا هاد ال en vrac دابا تياخدوهم تيديروا فيهم. تيديرهم في الكرتونه. اللي بغى يخدم على راسو راه غيخدم الاخوان، في كلشي هادشي. دابا هاد الكابلات اللي كتشوفو في ال paquet اغلبية ديالهم كيعمروهم الدراري غير هنا فين سكان، تيجي الكرتون بوحدو، تيجي الكابل بوحدو، وكاين اللي تيدير l'emballage ديالو. l'emballage حتى هو راه تيتقام ماشي رخيص الاخوان، باش غير تفهموا. المهم هاد القفولة ديال البيكالا تيبداو هما 10 دراهم، 12 درهم، كاين 15 درهم، كاين 20 درهم، كاين 25 درهم. الاخوان عاوتاني fiche VCD تيبدا من 90 ريال كتطلع لفوق الاخوان. يعني وكاين ال charge العمارة ديال البوطة تاهي 8 دراهم، هذاك jetable. وكاين ريوس الكوكوت، وكاين الصفارات حتى هما. هاد العالم كامل كاين هنايا. وكاين الروايح بزاف عندهم، الروايح القفولة الاخوان. كاين القفولة ديال الباب تيبداو من 55، من 45 درهم، 50، 55، 60، 70، حتى 80 درهم، حتى 90 درهم الاخوان. كاين القفل 12 وكاين القفل 14 الاخوان. كاين الانواع ديال القفولة، كاين اللي فيه 5 السوارت الاخوان، 4 السوارت، غالبا تكون فيهم 5 السوارت. وكاين الثقيل والخفيف، راه بحال ديوركو دابا اللي كان اللي معروف كندير فيه الخفيف ب45، وكاين الثقيل كاين غير عفوا ب35، وكاين الثقيل 45، 50 كذلك. هاد القفولة الاخوان. و les canaux تا هما كاينين هنا، les canaux من تبدا من 40 درهم وطلع، 25 درهم كاينة هنايا، 30 درهم canot ديال البيبان الاخوان. يعني كلشي كاين هنايا، كما كتشاهدوا موجودين القفولة، اللهم بارك، قفولة ديال البيبان ديال الحديد. وكاين بيزاكرات حتى هما، وكاين طورنيفيسات. وكاين على ذكر هاد المسائل مازال غندير لكم واحد الحلقة في بريكوما ان شاء الله، ملي تكون عندي الوقت. كنجي لين نسكن دابا خاصني نرجع، ما كتكونش عندي الوقت بزاف، بريكوما خصها نهارها بوحدها. المهم الاخوان، يعني هذا المحل ديال الحاج مازال ان شاء الله ندير لكم فيه فيديو بالتفاصيل و les prix. كاين ما يتشاف هنا الاخوان، صراحة غنعطيكم les prix ان شاء الله. يعني كما كتشاهدوا الطندورات بالانواع تيبداو من 14، 15 درهم. هذا ديال الليموني تا هو ديال 15 جملة. هذا عاوتاني ديال ال chauffe-eau تا هو ديال 15، 320. prise الراديو اللي تا هو داير شي 6 درهم، 6 درهم ونص. وكاين الرقيق داير شي 4 دراهم. يعني الخير موجود الاخوان. المهم ما كنبغيش نطول عليكم الفيديو. بالنسبة للناس اللي كتفرج، ال moyenne هو 8 دقائق تقريبا. يعني نتمنى هذا الفيديو يكون يعني نال الاعجاب ديالكم. مرحبا بكم في les commentaires، الانتقادات ديالكم، اللي خاصو شي حاجة راه كنجاوبو كلشي الاخوان. اللهم يسر ولا تعسر. القناة واخا يلاه جديدة الاخوان، يلاه في العمر ديالها شي شهر، اللهم بارك. الله يجازيكم بخير، كنشكركم على التفاعل ديالكم، شكرا، الله يرحم لكم الوالدين. ما تنساوش تصليو على المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم.